السلام عليكم إخوة الأخوات أصحاب قناة إلكترو تكنور. مرحبا بكم. كيف ما وعدتكم غادي نبداو واحد السلسلة غنهضروا فيها إن شاء الله على لي موتور أسينكرون مونوفازي. يعني هاد لي موتور يعني تاهما يعني فاردي الوجود ديالهم كاينين خدامين. دونك بزاف ديال الإخوان كيجهلوا شي حويجات على لي موتور أسينكرون مونوفازي. غادي نحاول نطرق لهم ان شاء الله في هذه السلسله اللي غادي يكونوا فيها بليزيور موتور اسينكرون مونوفازي، كيفاش كيخدموا كيفاش كيتبرونشاو كيفاش دونك هاد كيف ما قلت هاد لي موتور مونوفازي يعني فاردين تهموا الوجود ديالهم في الساحه الكهربائيه. اولا نعرفوا بعدا هاد لي موتور ملي كنقولوا موتور اسينكرون مونوفازي كنجبدوا دائما واحد الكوندونساتور، كنقولوا راه كاين كوندونساتور ولا كاينين دو كوندونساتور. هاد الكوندونساتور شنو الدور ديالو؟ هاد الكوندونساتور لو ديماراج دان موتور اسينكرون اون مونوفازي نيسيسيت ان كوندونساتور بور لو ديفازاج، يعني باش يتكريي لي واحد لو شون. بار كونطر في سيستيم تريفازي ما عنديش هاد المشكل ديال الديفازاج ديال لو شون. يعني عندي 3 بوبين سون لوجي à 120 دوغري. راه ديجا كنت درت واحد الدرس على يعني على لي بوبين ديال تريفازي كيفاش انستالين في ستاتور ديال الموتور، اللي بغى يرجع ليهم مرحبا. بالنسبه للموتور اسينكرون مونوفازي ما عندوش هاد الخاصيه، دونك باش كنعوضوا هذاك لو ديفازاج ضروري خصنا نزيدوا واحد لو كوندونساتور. الاشكال فين كاين الاخوان؟ يعني بارفو كنسمعوا كوندونساتور دو ديماراج، بارفو كنسمعوا كوندونساتور بيرمانون، بارفو كنلقاوهم بجوج. غادي ناخذوا واحد النبذه اليوم على لي موتور، وعاد غادي ندخلوا في السلسله ان شاء الله. ولكن ما فيها باس غادي نقدم لكم اليوم واحد البرونشمون ديال واحد الموتور اسينكرون مونوفازي اللي كنلقاو دائما. يعني ما كاينش شي الكتريسيان اللي ما داش من هذا البرونشمون ديال هاد الموتور ديال 3 فيل، كنلقاو 3 فيل اللي خارجين منه. دونك نشوفوا المشكل ديال هاد لي كوندونساتور اشنو. كنلقاو ان كوندونساتور بيرمانون اللي كيبقى مكونيكتي دائما مع الموتور. يعني ملي كديماري الموتور كيبقى هذاك لو كوندونساتور انسيري مع لو سيركوي الكتريك، كنسميهم دي كوندونساتور بيرمانون. يعني هو اللي كيبرودوي واحد لو ديفازاج نيسيسير او لونسمون دي موتور، il reste sous tension en permanence. وكنلقاو ان كوندونساتور دو ديماراج دو فورت فالور، كنلقاو يعني لا فالور ديالو كبيره على الكوندونساتور بيرمانون. يعني باش ما يبقاش يعني برونشي داخل السيركوي. الدور ديالو اشنا هو هاد لو كوندونساتور دو ديماراج؟ راه السميه ديالو كدل عليه كوندونساتور دو ديماراج. يعني غير كي ديماري الموتور il atteint واحد سيرتان فيتيس صافي كيخرج بحالو من السيركوي. باش كيخرج من السيركوي كاينين بليزيور سورس، كاين غولي دو طونسيون، كاين تيرميستانس، كاين سيستيم ا كونتاكت سنتريفيج اكسيتيرا. باش كيخرج هاد لو كوندونساتور دو ديماراج من لو سيركوي. دونك بوركوا utiliser un condensateur de démarrage? Les moteurs asynchrones monophasés utilisent ce type de condensateur اللي يعني كيعاون الموتور باش كيديماري في الاول. غادي نعطيكم واحد المثال بدائي واستسمح، لان الاخوان راه كيف ما قلت لكم راه غير التجارب والحمد لله وشويه القرايه وشويه البحث. يعني راه ما عنديش الصفه ديال باغ اكزومبل غادي نقول لكم استاذ عندي لا بيداغوجي باش نوصل المعلومه، ولكن كنوصلها بواحد الطريقه سلسه وواحد الطريقه بسيطه. انا غنعطيكم واحد المثال دابا. باغ اكزومبل شي واحد كيكون راكب على شي موتور جديد، يعني كيديماري كيركب كيزيد صافي ما كاينش. ولكن بالنسبه لشي موتور اللي عنده ديماراج شويه ثقيل كيقول لك عاوني اخويا واحد الدفيعه. كيف ملي كتدفعوا انت هذيك الدفعه كيزيد واحد السيمتر ولا سيمتر صافي انت المهمه ديالك انتهت، الله يعاونك كيمشي من الموتور. دونك الدور ديال هذاك لو كوندونساتور راه بحال هذا الشكل. يعني سي فوا كيديماري لو موتور كيشد لا رانطي ديالو لا فيتيس نومينال ديالو صافي كيخرج هذاك لو كوندونساتور ديماراج كيخرج من لو سيركو. استسمع على المثال الاخوان. انا كنبغي نوصل المعلومه يعني بطريقه بسيطه.
المهم نكمل. دونك كيبقى الانسان حير كو شوازيغ اونتر ان كوندونساتور بيرمانون او بيان ان كوندونساتور دو ديماراج. حنا غادي نشوفوا دابا الكوندونساتور بيرمانون فين كنخدموه والكوندونساتور دو ديماراج فين كنخدموه. اون ديستينغ دو تيب دو كوبل. يعني في كوبل دو موتور عندنا لو كوبل كونستون وعندنا لو كوبل بارابوليك. غادي نشرح لكم الاخوان. بالنسبه لو كوبل، ملي كنقولوا الكوبل يعني هو هذيك القوه اللي غادي ملي غادي نعطي انا الموتور الضوء، هذيك القوه الاولى اللي غدور لي الموتور، هذاك هو لو كوبل. كاين عندنا كوبل كونستون وكاين عندنا كوبل بارابوليك. نبداو بالكوبل كونستون. الكوبل كونستون الاخوان بالنسبه لي كومبريسور باغ اكزومبل لي برويور لي بريس لي زيكسريدوز. نعطيكم مثال غير بكمبريسور باغ اكزومبل او برويور. يعني فاش كديماريه كيديماري ديريكتومون، ما كاينش ديك المساله ديال غادي يبدا يدور غير بشويه بشويه وعاد كيطلع لافيت. نو، هذا كنسميوه كوبل كونستون. يعني سي فوا كتعطي لاليمونطاسيون الموتور كيمشي لا فيتاس ديالو فواحد لاب دو طون طري كورس. بار كونتر لو كوبل بارابوليك راه جات من السميه ديالو بارابوليك، يعني عنده هذيك لا كورب بحال بارابول، يعني كيتم غادي طالع الموتور بشويه. بار اكزومبل غادي نقول لكم لو كوبل بارابوليك représentatif des pompes, ventilateurs et autres machines. Par exemple لي بومب ديال الماء مثلا مونوفازي، ملي كنعطي الموتور الضوء راه ماشي في الديماراج لا بومب غادي توصل ليا الديبي ديال الماء لديك البريسيون اللي باغي مثلا 4 بار، غير غنديماري غتوصل لا بومب 4 بار. نو، يعني كتبدا تدور بشويه بشويه ولا بريسيون كتزاد لا بريسيون كتزاد عاد كتوصل ليا ال4 بار. دونك في هذه الحاله كنقولوا سي ان كوبل بارابوليك، يعني كيطلع بشويه بشويه. دونك غادي نشوفوا هذا الكوبل. يعني قلنا بالنسبه لي بريس لي برويور لي كومبريسور كيكون عندهم كوبل كونستون، وبالنسبه البارابوليك كنلقاوه في لي بومب لي فونتيلاتور لي زوتر ماشين سونتريفيج. واخ دونك غادي نشوفوا دابا فين كنديروا البيرمانون وفين كنديروا دو ديماراج. Donc, le condensateur de démarrage est donc adapté pour des applications ayant un couple constant. إذن بالنسبة les compresseurs, les broyeurs كنديروا un condensateur de démarrage. هذه في les couples constants. يعني des fois que je démarre الموتور كي ديماري كيزيد. Par contre, le condensateur permanent lui est plutôt adapté aux machines centrifuges. يعني بحال لي بومب بحال لي فونتيلاتور. باغ اكزومبل فونتيلاتور ملي كنعطيها الضوء يعني كتبدا ديك الفرفره ديالها كدور بشويه بشويه كتبقى غاده عاد كتوصل لا فيتاس نومينال ديالها. دونك في هذه الحاله سي ان كوندونساتور بيرمانون اللي كنديروا معاه. دابا الاخوان غتقولوا لي باغ اكزومبل موتور 3 فيل خارجين منه 3 فيل باش غادي نعرف باغ اكزومبل هذا الموتور يعني كتكون عنده واحد لونغولمون اوكسيليير وكتكون عنده واحد لونغولمون بيرمانون او بيان برينسيبال. دونك باش غادي نعرف انا لونغولمون اوكسيليير باش غادي نعرف لونغولمون برينسيبال باش غادي نعرفهم الاخوان. كتقول لي واحد باغ اكزومبل في هذا الشيما اللي كتشوفوا نسميو هاد لابور نسميوها ا، وهذه غادي نسميوها بي، وهذه غادي نسميوها سي. اذا لاحظوا معايا الاخوان غادي ناخذ واحد لومتر، يعني ماشي غادي يكون شي اومتر سوفيستيكي، اومتر اللي كيعبر ليا لا ريزيستانس اون اوم، مثلا يمشي حتى ل 200 اوم ولا 300 اوم ماشي مشكل. دونك يعني اي اومتر نقدر نعبر به هاد لي تروا زونغولمون، يعني كيكون عندي خارج ان فيل من هنا من الا وان فيل من البي وان فيل من سي. دونك فاش كنعبر الا والبي كنلقى 5 اوم، وما بين السي والبي كنلقى 2 اوم، وما بين يعني مشانتين بجوج كنلقى 7 اوم. يعني لا روماركيتو معايا كاينه 5 جوج 7، الا شديت 5 زدت على جوج غادي تولي 7. دونك هذه هي لا سوم ديال لي دو ريزيستانس، انا غادي نسميهم دي ريزيستانس او بيان دي بوبين. دونك حنا كاينه واحد لا لوا كتقول لي بان لا بوبين اوكسيليير
كتكون الريزيستونس ديالها كبر من لا بوبين بيرمانونت. دونك في هذه الحاله اذا عندي الابي هي الريزيستونس اوكسيليير او بيان هي لا بوبين اوكسيليير، و بي سي بويسكو 2 inférieur à 5 donc BC c'est la bobine permanente. Donc la résistance auxiliaire supérieure que la résistance permanente. Donc AB هي la résistance auxiliaire ou bien la résistance de la bobine auxiliaire. اذا عقلوا على هذه المساله مزيانه الاخوان. كتشد اللوميتر ديالك كتعبر، يعني كتاخذ او هازار كتبدا تعبر. دونك البوبينه اللي كتلقى عندها ريزيستونس كبيره راه هي الاوكسيليير، واللي تابعها هي البيرمانون، ولا الصوم ديالهم بجوج راه كتعطيك لا صوم ديال ريزيستونس. دونك هنا عندنا واحد الموتور خديناه اللي قلنا 3 فيل، وهذا هو اللي كنصادفو دائما في لي بومب في هذا، يعني دائما كتلقى 3 فيل خارجين. باغ اكزومبل بلاكابورن تودرات او تلفات او هادي وبغيت انا نروبيري، دونك غادي نرجع للشيما اللي داز دابا قبل، وغادي نعرف البوبين برانسيبال وغادي نعرف البوبين اوكسيليير. دابا انا عرفتهم خارجين عندي 3 خيوط، كيفاش غادي نبرونشيهم مع الكوندونساتور، كيفاش غنبرونشيهم مع السيكتور. دونك عندي بلاكابورن، كنطراسي بلاكابورن ديالي وكنسمي يعني واحد لابورن زد 1 واحد لابورن يو 2 وواحد لابورن يو 1. دونك عندي واحد سيكتور 220. اول حاجه دابا هادو راني روبيريتهم كيف ما قلت لكم، يعني ولات عندي لابوبين برانسيبال هي هادي، ولات عندي لابوبين اوكسيليير هي هادي، وكاينه واحد لاشانت بيناتهم اللي كاينه في قلب الموتور. حنا خارجين عندي غير 3 من البلاكابورن الاخوان. دونك اشنو كندير؟ هاد لا لين الحمراء ديال الانترسيكسيون ديال لي دو بوبين هي اللي كندي الواحد، يعني اما الفاز اما النوتر، بويسكو عندي سيستيم مونوفازي دونك التيرناتيف. دونك قلت هاد الرجل الاولى كنديها لانترسيكسيون ديال دو بوبين. غادي نمشي الرجل الثانيه اللي هي الكحله، هي اللي غادي ندي اللوطر، هي اللي غنسميها او 2 وغادي نديها فوالا. دونك لا بوبين كيف ما كتلاحظوا هنا لا بوبين برانسيبال ولات عندي بونشي اونتر ريزون. اشنو بقى عندي؟ بقى عندي الخيط الصفر. الخيط الصفر يقدر يكون تفشيلون اخر، ماشي بالشرط غادي يكون عندي صفر. انا نسميهم باغ اكزومبل ا بي سي دي مثلا. انا غير كنشرح لكم دابا في الشيما اشنو يقدر يكون. دابا بقى عندي الصفر كنجيبو لهاد لو تروازيام بور اللي درت هنايا. دونك اش بقى عندي؟ بقى عندي كوندونساتور. كوندونساتور شنو غادي ندير ليه؟ دونك غادي نجيب اوتوماتيكمون واحد غادي يجي عندي لابوبين اوكسيليير باش يعاونها. دونك هو هذا فوالا. والرجل الاخرى ديال الكوندونساتور ما غاديش نديرها في الانترسيكسيون، غادي نديرها مع لابوبين برانسيبال. دونك لاحظوا معايا الاخوان مزيان لو شيما. دونك كيف ما قلت الرجل الاولى ديال 220 سوا فاز سوا نوتر كنديه لانترسيكسيون ديال لي دو بوبين، والرجل الاخرى كديها الاو 2 اللي كتمشي لونغولمون برانسيبال. سو موتور فونكسيون افيك ان كوندونساتور بيرمانون اللي هو هذا. دونك الاخوه اللي غديروا في البال ديالكم سوا قلبت هاد 220 هنا ديت نوتر فاز، راه ما غاديش تقلب لي لو سونس دو روتاسيون الاخوان. سوا قلبت لو كوندونساتور البرونشمون ديالو نفس الشيء، راه ما غاديش يتقلب لي لو سونس دو روتاسيون. هاد لي موتور هادو كيكونوا لا بليبار دي طون كيكونوا في لي فونتيلاتور لي زيكستراكتور، كيكونوا في لي بومب، يعني البومبه ما خاصهاش تدور الونفير. دونك كيديروا ليهم هاد لو سيستيم، يعني واخا تقلب هنا او تقلب في لاليمونطاسيون ما غاديش تقلب لو سونس دو موتور. دونك سو سون دي موتور سبيسيال اللي عندهم واحد لو سونس. سيبوزون بغيتي تشونجي لو سونس هذيك حاجه اخرى، كتدخل القلب ديال الموتور وكتحل هاد لانترسيكسيون، كتولي عندك البوبين اوكسيليير بوحدها والبرانسيبال بوحدها. ديك الساعه يمكن تقلب لو سونس دو روتاسيون. الاشكال فين كاين اللي غادي ننبه ليه دابا هو هاد لي موتور فيهم واحد الاشكال كيزيدوا ليهم واحد تيرميستونس، راه غادي نديرها في الحلقه الجايه ان شاء الله وغادي نشرحها، وكيكون فيها خطر كبير.
يعني. والناس ضرت من هذه المساله بزاف. دونك نخليها حتى الحلقه مقبله باش هذا الفيديو هذا ما نطولش عليكم بزاف. تبارك الله عليكم، وما تنساوناش من الدعم ديالكم كما العاده.